لا زال الصالحون يستحبون أن يكون للرجل خبيئة من عمل صالح لا تعلم به زوجته ولا غيرها. أخرج ابن أبي شيبة في مصنفه قال سيدنا الزبير بن العوام رضي الله تعالى عنه: من استطاع منكم أن يكون له خبء من عمل صالح فليفعل. روت كتب التراجم عن سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه كان إذا صلى الفجر خرج إلى الصحراء فاحتبس فيها شيئا يسيرا ثم يعود إلى المدينة، فعجب عمر رضي الله تعالى عنه من أمره فلحقه، فدخل الصديق خيمة ولبث فيها قليلا. لما خرج دخل عمر فإذا فيها عجوز ضعيفة وعندها صبية صغار، سألها عمر: من هذا الذي يأتيكم؟ قالت: لا أعرفه، لكنه رجل من المسلمين يأتينا كل صباح فيكنس بيتنا ويعجن عجيننا ويحلب شاتنا. فخرج عمر وهو يبكي. إنها صدقة السر. وروي نحو هذه القصة عن سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه نفسه. كان عمر رضي الله تعالى عنه يتعاهد الأرامل فيستقي لهن الماء بالليل. رآه طلحة رضي الله تعالى عنه بالليل يدخل بيت امرأة، فدخل إليها طلحة نهارا فإذا هي عجوز عمياء مقعدة، فسألها: ما يصنع هذا الرجل عندك؟ قالت: هذا له منذ كذا وكذا يتعاهدني، يأتيني بما يصلحني ويخرج عني الأذى. قال طلحة: ثكلتك أمك يا طلحة، أعثرات عمر تتتبع؟ إنها صدقة السر. نقلوا عن زين العابدين علي بن الحسين رضي الله تعالى عنه وعن أبيه وعن جده أنه كان يحمل أكياس الدقيق على ظهره بالليل ويوصلها إلى بيوت الأرامل والأيتام والفقراء، ولا يستعين بخادم ولا عبد لئلا يطلع عليه أحد. فلما مات وغسلوه وجدوا على ظهره آثاراً سوداء، فقالوا: هذا ظهر حمال، وما علمناه حمالاً. وانقطع الطعام بموته عن 100 بيت كان يأتيهم طعامهم بالليل، فعلموا أنه هو الذي كان يوصل الطعام إليهم بالليل. إن صدقة السر أيها الإخوة من خير ما ينفع في هذه الأيام، فمن استطاع منكم أن تكون له خبيئة من صدقة فليفعل، يصل بها أخاه ويطفئ بها غضب الله، يعين بها أهل النائبات ويستنزل بها الرحمات، يساعد بها أهل الحاجة ويتوسل بها إلى الله عند الحاجة.